المغرب والأندلس صنوان لا يمكن التفريق بينهما، وفضل أهل المغرب على الأندلس لا يمكن أن ينسى أبدا. فالجيوش الفاتحة التي دخلت الأندلس في بداية الفتح إنما خرجت من المغرب، وعبد الرحمن الداخل إنما استعان بأهل المغرب عند الفتح، والمرابطون نصروا أهل الأندلس بعد خروجهم من المغرب، وكانت بدايتهم من مراكش. والموحدون خرجوا من جنوب المغرب ثم ملكوا بلاد المغرب ثم حكموا الأندلس. بل لما سقطت الأندلس كانت بلاد المغرب المفر الأول لأهل الأندلس. ولأنه لا يمكن للمتكلم عن تاريخ الأندلس أن يغفل بلاد المغرب، حملت أمتعتي إلى بلاد أسمع عنها كثيرا، فأردت أن تكون جزءا من رحلتي هذه الرحلة الأندلسية. ديار عليها من بشاشة أهلها بقايا تسر النفس أنسا ومنظرا، تسرك طورا ثم تشجيك تارة فترتاح تأنيسا وتشجى تذكرا. بهذين الشعورين المتناقضين نقف هنا على أعتاب مدينة فاس، وفي أحضان جبال زرهون نقف على هذه المدينة التي تعد من أعظم الحواضر المغربية، مدينة علم وفكر وثقافة، مدينة سياسة وإدارة واقتصاد، مدينة تزدان بالجبال والنهر والسهول التي تحيط بها. مدينة فاس حكاية من أجمل الحكايات التي يمكن أن نذكرها هنا في تاريخنا في حكايتنا الأندلسية.